الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين شرقوا أذى كثيرا، وإن فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما
فلا تحسبنه بمفازة من العذاب ولهم عذاب ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما سبحانك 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 فقنا عذاب ولله ملك السماوات والأرض والله على
والله على كل شيء الذين يذكرون الله إن في خلق السماء الذين يذكرون سبحانك سبحانك الذين يذكرون الله قياما you
الأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار وما للظالمين من أنصار. ربنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك.
ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع توفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان آمنوا بربكم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ربنا إننا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا توفنا على برد ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم
أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكرنا بعضكم من بعض الذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم وقاتلوا وقتلوا لأكفرن صدق الله.